السلام عليكم. أنا مؤمن عيد أبو هاني. أعلن عن إطلاق قناتي الخاصة في خدمة المجتمع، الخدمة المجتمعية للناس كافة في الإمارات أولا وخارج الإمارات عامة. موضوعي هو طبي بحت ويتعلق بالأمراض الناشئة عن السمنة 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 السمنة، وخير مثال على ذلك أنا. فإنني أسعى جاهدا لكي أقدم نموذجا للناس، للشباب والشواب من الجنسين، كيف يتقون المرض من خلال القضاء على السمنة. كيف؟ هذا برنامج طويل وسوف أعيشه واقعيا، وهي تجربة من تلفزيون الواقع. سوف أقوم أولا بالتعريف بهذا البرنامج أو النوع من القضاء على السمنة، لأنكم تعلمون أن السمنة هي أساس معظم الأمراض الناشئة عن الجهاز الهضمي. على الأقل لو قلنا السكر، كوليسترول، شحوم ثلاثية، ارتفاع الضغط، هذا أقل القليل مما أقوله الآن. لكن البحث القادم إن شاء الله سوف يكون مع خبير وطبيب وأيضا عالم دين، فقد حقق تطورا علميا عظيما بتبنيه لهذه الفكرة التي أقولها الآن، فكرة الصوم الطبي في معالجة هذه الأمراض الناشئة عن الجهاز الهضمي. ولكننا سوف نتحدث عن ما حدث بعد السمنة من أمراض. وقد يفيد أن أقول لكم وأنصح نفسي أولا بأنني يجب أن أتخلص من 40 إلى 50 كيلو على الأقل. سوف تشاهدون هذا التحدي، وأسميه تحدي فوق 60، فقد بلغت 61 سنة من عمري، ولكني أبحث عن مستقبل آخر. فقدت وظيفتي بسبب سني، لا بأس، لقد تقاعدت ويجب أن أبحث عن مستقبلي من جديد. فنشاط الإنسان ليس له عمر محدد، 60 70 50 40، هذا كلام غير مقبول. الإنسان طالما أنه حي يجب أن يستمر، وبإرادة الله طبعا وقوة الله. النظام الذي أتكلم عنه لا يطيل الأعمار، لأن الأعمار بيد الله، الأعمار أجل مكتوب. لا أستطيع الحديث أكثر من ذلك عن هذا الشيء، لأنه خلص إيماني يمنعني أن أتكلم عن إطالة العمر. لكن هل أعيش عندما أدخل مرحلة فوق 40 مستكينا مستسلما أتقوقع على نفسي؟ طبعا لا. ماذا أفعل؟ يجب أن أفعل شيئا، يجب أن أعمل بفكري، فكرتي في رأسي، ولا أحد يستطيع تحقيقها إلا أنا. وإذا أخذها أحد مني فقد يستطيع أن يفعلها، ولكن ليس كما أنا تصورتها، لأنها فكرتي. المهم، أنا لم أتوقف عن التفكير. أعود لقول صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد حفظه الله ورعاه: البطالة ليست في الوظيفة، البطالة تبدأ من الفكر. وأذكركم بقوله الآخر: لا أحب أن أرى أحدا ليست له رياضة أو هواية أو شغف الحياة. أنا أحب هذه الأشياء الثلاثة، وسوف أقوم بالبدء بشغف الحياة. إن شاء الله تعالى سوف ترون مقابلاتي مع الطبيب
والعالم والشيخ الجليل الدكتور محمود البرشا، الذي سوف يشرح لنا هذا النظام ضمن 5 لقاءات متلفزة إن شاء الله، وسوف تكون بالمعقول بحدود 20 دقيقة كل حلقة، ثم سأتبعها متحديا ذاتي ونفسي بطريقة هذا النظام الذي سوف يتكلم عنه، وسوف أوافيكم كل يوم برسالة عن حالتي بعد أن تعرض هذه الحلقات. في نهاية الحلقات التي سوف أسجلها، سجلت بعضا منها، عندما أتمم في نهاية الحلقات سوف أبدأ البرنامج، برنامج تحدي فوق 60 الذي أسميته هكذا، تحدي لنفسي في تجربة الصوم الطبي مع الطبيب المختص والذي عالج أو صام على يديه أكثر من 300 ألف حالة. إن شاء الله سوف ترون المقابلات. في مقابلاتي وتسجيلاتي ورسائلي أدواتي بسيطة جدا، هي عبارة عن موبايل وكاميرا وزنها 120 جرام، لكنها تفي بالغرض. سوف أقوم بهذه الأشياء، سأغض الطرف عن شكلي، ملابسي، شعري، لن أهتم إلا بالمحتوى، لن أهتم إلا بالمحتوى ثم المحتوى. وبعد تلك التجربة سوف أبدأ، أو خلالها سوف أبدأ بالحديث والمقابلات مع الجيل الإعلامي الأول، الجيل الإعلامي الأول في الإمارات. أرجو أن أتوفق، أتمنى لكم التوفيق، وإن شاء الله سأثبت ما أقول بعد المقابلات. بعد المقابلات بإذن الله سوف أبدأ التجربة برعاية الطبيب المختص بالصوم الطبي، وهو أصلا طبيب أخصائي في الأمراض القلبية، ثم تبنى فكرة الصوم وطورها. أتحدث عن الصوم الطبي وليس الشرعي، لأن الصوم الشرعي هو عبادة. الصوم الطبي في مكافحة السمنة وبعض الأمراض الناشئة عنها. أترككم في رعاية الله، تمنوا لي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مؤمن عيد أبو هاني.